هاي واخيرا كملنا الاختبارات، تهنينا منهم ابن عمي. شكون اللي راهم يهضروا؟ على من راكم؟ راني عليك، شكون من غيرك؟ ايه انتم الماعين تاع رمضان، متشرفين متشرفين. عن بالي راهم عليا. تهنيتي من الاختبارات ها؟ هاي وجدي يديك كل يوم مور فطور حتى يديك يحولوا من الماعين، وانا كل يوم صباح ربي وفي الفطور ومور فطور ومور العصر طيبي الفطور ووجدي الطابله، وفي الليل طيبي لهم لاتاي. انت راك تضحكوا، كل يوم يبعثوك تشري، كل خطره وين؟ خطره تجيب الزلابيه من بوفاريك، تروح الوهران تجيب الشاميه، كي دايرة، تروح العاصمة تجيب الديول. راك شايف؟ ما نشريش انا، الله يسهل، ما كاش اللي يبعثني في رمضان. وشكون يشري؟ انايا يا ودي؟ لا لا مشي هكا، خليني انا نروح نشري. ها وخليهم يضحكوا علينا، يقولوا عندها وليدها قاعد في الدار وهي تخرج للزنق تشري. ها واخ تربيتي كاع راحت في باطل. انا التربية تاعي كاش نهار نروح ونخليكم، كاش نهار نحي خماري بحجابي ونخرج هكاك برا. ربي انا دوك نهبل، دوك نهبل. اهبل اخ اهبل، شكون اللي راه شادك؟ ندوك لجوانفي نريحوا منك، ما تزيدش تخلقي فيا. ها روحي وين تروح؟ وين يروحك؟ في جهنم ان شاء الله.